تبقى الأفكار بقيمة ما تصنعه للمستقبل، وتبقى الأعمال بما تقدمه لجعل الواقع أجمل. من هذا المبدأ وبرؤية واضحة نبيلة، أطلقت سمو الشيخ جواهر بنت محمد القاسمي رئيس المجلس الأعلى لشؤون الأسرة بالشارقة فكرة رائدة جديدة تصب في نهر عطائها الدائم للوطن ولأبناء الوطن. فكرة رأت بروح سموها النقية أن تؤكد بها قيمة الأسرة وروابطها القوية، تؤكد بها روح أبناء الإمارات وتقاليدهم الراسخة الأبية، لمسة تكرم بها جهد مخلص متفان في عطائه ونكران ذاته. فأطلقت ولأول مرة في تاريخ الجوائز جائزة خاصة ذات مستوى رفيع من القيمة والأهمية، تحمل اسم جائزة الشارقة للأسرة الرياضية، كإسهام جديد من سموها لتأكيد الهدف الذي تعمل له وتخلص له على الدوام. إنها الأسرة رابط الحب والحياة. هذه الجائزة الجديدة ليست لتكريم وتقدير الفائزين والمنتصرين في ميدان الرياضة وحدهم، بل هي لتكريم الأصل والأساس فينا وفيهم. جائزة وجدت لتشجع وتحفز كل أسرة لرعاية أبنائها وبناتها، فتدفعهم لممارسة الرياضة والوصول فيها إلى أعلى المستويات، والأهم رفع علم الإمارات. جائزة جاءت لتكرم دعاء أم وحنو أب وخوف أخت وأخ. إنها لهؤلاء الذين يعطون بلا انتظار لشيء، وهي أيضا تدعو الأسرة إلى رعاية مواهب الأبناء والإخوة والآباء لكي يواصلوا عطاءهم بكل جد واجتهاد. في العالم حولنا عشرات بل مئات الجوائز تغطي كل فوز وكل انتصار في كل مكان، لكن لم ير أحد منا جائزة تقدر وتكرم الدور الأول والأساسي الذي يقف وراء صنع هذا الانتصار. إنه الأسرة كلها بما وفرته وساهمت به من جهدها وعطائها وخوفها وحبها للحظة انتصار. فلا انتصار بلا جذور قوية تمد الفروع بالماء والحياة. ومنذ إطلاق فكرة الجائزة الرائدة والدعوة إليها، ومجلس أمنائها يعمل على ترسيخ هذه القيمة وتعميق هذا المعنى النبيل وتأكيد الأسس التي جاءت من أجلها. إنها الأسرة التي نحافظ عليها، نتمسك بها، نشد على أواصرها. وبنظرة سريعة لشعار الجائزة يمكن إدراك كل هذه المعاني بوضوح وجلاء. معاني الحب والانتماء والاحتواء، معان ترسمها دوائر وحلقات تتصل ببعضها ولا تنفصل، فتصبح لونا واحدا، هو لون العطاء. جائزة الشارقة للأسرة الرياضية تظل حدثا فريدا في شكله ومضمونه وفئاته. هدفها إرجاع الفرع إلى أصله، وتؤكد قيمة أصيلة متينة في شعب الإمارات. جائزة تعزيز الهوية الوطنية وتقوية روح الولاء والانتماء. هذه بعض المعاني التي تصب في جهود سموها المستمرة والدائمة نحو أسرة إماراتية عربية رائدة متميزة في كل مجال وميدان. لقد جاءت جائزة الشارقة للأسرة الرياضية بفكرة من سمو الشيخ جواهر بنت محمد القاسمي لتعلي من قيمة الأسرة وتقدر الجهد والعمل والتفوق والكفاح. فالنجاح لا يصنعه فرد مهما بلغ من القدرة والاقتدار، بل ثمار جهد مخلص عمل في خفاء. إنها قصة جائزة تقدر الفوز، لكن قبل الفوز
جاءت لتكرم العطاء، وأروع العطاء هو ما يأتي دون انتظار عطاء. وتبقى في الحياة المبادرات التي تصنع المستقبل.